الخيار بيدك، ما الذي تريده؟ التعاسة أم السعادة؟ الضعف أم القوة؟ الفشل أم النجاح؟ التفكير الإيجابي أم التفكير السلبي؟ اختر ما شئت. القاعدة الأولى: الخارطة ليست الحدود. Maps are not territories. هذه القاعدة ذهبية، من أهم قواعد التفكير الإيجابي والإبداعي. وتعني هذه القاعدة بكل بساطة أن ما في مخيلتك وعقلك ليس بالضرورة هو الحقيقة والواقع. عندما تكون مع شخص ويتصرف بعنفوانية وسوء وتشعر بخبث سريرته، فإنك قد تبني قناعة عنه، وهي التي نسميها هنا بالخارطة. عندما تسمع عن مدينة لم ترها من قبل وتصدق ما قيل عنها، فقد بنيت في مخيلتك خارطة. عندما ترى منظرا مخلا، فإنك قد تبني في مخيلتك خارطة. الخارطة قد تكون صورة أو صوتا أو شعورا، قد تكون صحيحة وقد لا تكون صحيحة. قد يكون الشخص الذي كنت معه وبنيت عنه قناعة سلبية يمر بظرف طارئ عليه جعله يتصرف بهذه الطريقة، لكنه عادة طيب السريرة والتصرف. قد تكون المدينة التي سمعت عنها عندما تراها وتعيش فيها غير الذي سمعت. قد يكون للمنظر المخل 100 تفسير، لم يكن أحدها متواجدا في تلك اللحظة. فالفائدة الأولى من هذه القاعدة أن ليس كل ما تراه وتسمعه وتشعره يكون بالضروري هو الحقيقة، على الأقل حتى تتأكد تماما. وما أكثر ما يخطئ الناس في هذه المسألة حتى صارت عندهم عادة. من هنا كان جميع العظماء فيهم مزية السماع قبل الحكم، ومن هنا كان الأمر الرباني الخالد فتبينوا أي فتثبتوا. أعد بعض الباحثين دراسة في الولايات المتحدة على 100 مدير عام ناجح ويدير مؤسسة أو شركة كبيرة. أراد في هذه الدراسة أن يدرس الصفات المتكررة فيهم، فتفاوتت نسب الصفات، لكن الصفة الوحيدة والمتفردة التي حصلت على 100% هي صفة السماع. قبل أن أعلم عن هذه الدراسة كنت محتارا في السبب الذي يجعل كثيرا من مدرائنا في درجة الفشل أو على الأقل سوء الإدارة، لكني بعدها عرفت السبب. هل أنت ممن يحسن الاستماع ويصبر ليتبين ويتثبت من كل الأطراف والمصادر؟ من فوائد هذه القاعدة أيضا أن هناك أشياء لا نراها أو قد لا نسمعها أو لا نشعرها وهي موجودة في الأجواء، مثل ذرات صغيرة جدا لا تراها العين المجردة. ومن حولنا أصوات عالية النبرة لا نسمعها بالأذن المجردة، وكذا أحاسيس لا نشعرها بالإحساس المجرد. أديسون مخترع الكهرباء أدرك هذه القاعدة عندما جزم أن في الهواء شحنات وذرات ونيوترونات، رغم أنهم اتهموه بالجنون في بداية الأمر، لكنه في النهاية أضاء لهم الدنيا. وكان أينشتاين صاحب النظرية النسبية MC² يقول: بينما الناس يفكرون في المعقول كنت أفكر في المستحيل. إن فكرة الإبداع تدور حول الخروج من الخارطة المحدودة للحقيقة اللامحدودة. إن معاني هذه القاعدة جليلة لا تسعها الكلمات. دائما تصرف بأن الحقيقة أكثر مما في عقلك. تصرف على قاعدة وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، أي أنك لا تدرك بعد إلا القليل. أتعرف الفرق الحقيقي بين العالم والجاهل؟ العالم يدرك جهله وأن مساحة العلم والحقيقة كبيرة لم يتوصل إلى ذرة من سعتها. الجاهل بالمقابل معتز بجهله واثق بغبائه. ترى العالم مترددا أحيانا في ذكر الإجابة لأنه يرى أبعادا كثيرة للحقيقة والحل والإجابة، وترى الجاهل مسرعا في الإجابة لأن العالم عنده نظرة واحدة هي نظرته. كم قصة أو حادثة أو موقفا بدوا لك فيما بعد غير الذي ظننته. كن مستعدا لقبول هذه القاعدة حتى توسع من مداركك فتمنح لك القوة. سؤال: كيف تخدمنا هذه القاعدة في التفكير الإيجابي؟ هذه القاعدة الجليلة تخدم طريقة التفكير لدينا. الذي يوصل هذه القاعدة عنده لا يحكم على الأشياء بسطحيتها، هو دائما ينظر إلى عمق المعاني. افعل أنت ذلك. أريد فقط منك أن تدون أهم المعلومات. الذي يسمع فقط يحصل على 30% فائدة، الذي يسمع ويدون يحصل على 50%، والذي يسمع ويدون ويطبق يحصل على قرابة 80 إلى 90% فائدة. لا تسمع فقط، دون، تفاعل، طبق.
هذا سلوك الناجحين المؤثرين في أنفسهم وغيرهم.